السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أمسية سعيدة طيبة لكل متتبعين بالفاطمي électroménager أينما كنتم وأينما وجدتم. تحياتنا لكم داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم surprise les clients تاعنا اللي درنا عليهم ال retard في la livraison. La livraison ماهيش بيدينا، الله غالب. Les fourgons يدخلوا قادر ال retard، قادر يدخلوا كيما les fourgons درك مازالوا ما دخلوش، الله غالب، الطريق ماهيش في يدينا برك. شو المهم اليوم vidéo spéciale وسومه spéciale و promotion spéciale. Les clients تاعنا كيما ناس جيجل على بالنا يشتريو الكوندور الدوز ويحوسوا على السومه المليحه، وحنا رانا قد المسؤولية ان شاء الله بتوفيق من الله عز وجل. سومه استثنائيه، سومه ما شاء الله. عندنا الدوز super plus tropical، كارطونه الكحله هاو هنا عندنا في ال neuf تاعو، في ال 12 تاعو، في ال 18 تاعو، في ال 24 mille تاعو. كل واحد واش حاب يدير la commande تاعو. تحب في ال neuf disponible ب 6 ملايين و790 الف. تحب في ال 12 disponible بسعر خيالي، بسعر استثنائي، بسعر ولا اروع. بارطاجيو لنا ال live le maximum فضلا وليس امرا. ماذا بينا les clients تاعنا بكل يغتنموا الفرصه، وماذا بينا les clients تاعنا بكل يشريو l'affaire. L'affaire هذه on dirait راك شاري climatiseur في الشتاء. بارطاجيو لنا ال live هذا le maximum. راهو prix choc تاع ال 12 اليوم، prix choc، prix خيالي. وعندنا ال 12 الكارطونه الكحله هذا مدايرين له 7 ملايين و150 الف. 12 ténor tropical، غاز تاعو برك نبدل على الاخر، هذا كيجي R 410، هذا يجي R 32. هذا ب 7 ملايين و150 الف. تحب تشري l'affaire، تحب تشري السومه، تحب تشري la qualité، مازال تتصل بالفاطمي électroménager. La livraison احنا رايحين نديرو geste commercial les clients تاعنا تعطلنا عليهم. La promotion راهي حاضره ب 7 ملايين و350 الف. 12 كوندور super plus tropical ب 7 ملايين و350 الف. كما قالوها كارطونه الكحله هكا راهو disponible، وراهو بسعر استثنائي، وراهو بسعر ما شاء الله. ناس جيجل غدا ان شاء الله على بالنا بلي راكم دومونديين منه بعد، واللي حاب يكمل la commande تاعو راهو حاضر. 12 كوندور غدوه ان شاء الله بربي ان شاء الله رانا عندنا les livraisons الولايات خلاف، ما راناش نسمي في الولايات، بصح جيجل راهي كيما نقولوها جيراننا. المهم جيجل غدا ان شاء الله la livraison راهي كاينه، والسومه راهي كاينه، و la promotion راهي كاينه. ما عليكم غير تتصلوا بارقام الصفحه، رانا فاتحينهم حتى ل 8 تاع الليل. اللي حاب يريقل la commande تاعو مرحبا به، واللي حاب يزيد في la demande تاعو ماشي مشكل. المهم رانا في الخدمة تاع les clients تاعنا باش تكونوا على علم. Climatiseur كوندور 12 super plus tropical عند بالفاطمي électroménager راهو مازايد ب 7 ملايين و350 الف، 7 ملايين و350. فهاو ال neuf 6 و750 الف، ها 68 prix قلع اللوزين. تحب ال 18، هاو 18 10 ملايين و450 الف. اغتنموا الفرصة ومرحبا بكم عندنا. ال repère تاعنا ها rond-point تاع طريق زعيم عبد الحفيظ بوصوف، en face ال rond-point تلقاو محلات الحاج ربيع بن فاطمي رقم 2. بتوفيق من الله عز وجل. L'affaire راهي كاينه في ال climatiseur 12 كوندور 7 ملايين و350 الف، الاخر ما يلحقش. المهم اي حاجة تخصكم في الاجهزة الكهرومنزليه راهي disponible، راهي باسعار خياليه، باسعار ما شاء الله. عندنا ها هنا 65 LG راه زاد دخل بسومه ما شاء الله. عندنا في 50 ب 890، 8290. عندنا في 55 pouces، 55 pouces 10 ملايين و290. وعندنا في 65 pouces IR 80 كيما راكم تشوفوا في هذا 15 مليون و800. LG ها هنا 55 هذا هو تاع 10 و290. هذا في 55 pouces IR 80 10 ملايين و290، وهذا دار 15 مليون و800 قد قد. وعندنا ال TCL ها فتحناه، TCL ثاني راهو فيه l'affaire. TCL هذا 55 pouces بسعر خيالي، بسعر ولا اروع، بسعر ما شاء الله. La promotion تاعو 6 ملايين و800، 6 ملايين و800. عندنا في 50 pouces هام disponible ثاني تالي اللي دخلوا اليوم. La promotion تاعو قلنا 6 ملايين و880، نحسبوا لكم 6 و800، 50 pouces تاع الايريس. وعندنا في 55 pouces في ال Google TV 8 ملايين و180 الف. اللي يحب في ال NanoCell disponible ها هنا 12 مليون و980 في LG toujours. مرحبا بكم برك. Les cuisinières هاي دخلت ال Blamont cuisinière ما شاء الله، cuisinière في القمه دارت 4 ملايين و680، حاجة top تاع ال top. نزيدو نكملو لكم واش disponible. Les congélateurs عندنا في ال Brandt ب 4600، عندنا في الرايلون ب 4 ونص، عندنا في الكوندور ب 4 ملايين و990 الف، عندنا في الميديا 5980. اللي حاب congélateur هاي هنا disponible ثاني تسجاج ايريس 5 ملايين و390، promotion choc 5 ملايين و390. Les side by side LG حاضرين بكل. عندنا هذا التوك توك الكبير راهو promotion 35 مليون و990 الف. عندنا هذا تاع 25 مليون و900، راهو ب 25 مليون و300، راهو نقصت فيه. عندنا هذا راهو promotion ثاني تاع 32 مليون و900، راهو ب 30 مليون و990 الف. راهم هنا الصح qualité، mais bon side by side يهضر، يبيع روحو روحو. quatre portes، يجي زجاج complet، 19 و800 نحسبوا لكم. ها قدام affiché 19 و 980، 19 مليون و800 نحسبوه لكم. هذا quatre portes، frigidaire فخم، فريجيدار ما شاء الله، garantie 10 سنين كيما راكم تشوفوا فيه، يجي glace noire. وعندنا الموديل تاع 19 مليون و500، ها هنا garantie 10 ans، حاجة ما شاء الله، حاجة في القمه. هذا ال mat تاعو حاجة top تاع ال top. 19 ونص، 19 و800، 19 و300 نحسبوه لكم. هذا الله يبارك اضخم side by side في العالم. عندنا ال Beko راهو حاضر بكل، ها هنا 560 لتر disponible avec distributeur avec afficheur، 12 مليون و890، 12 مليون و890، حاضر يعلم الغائب. 510، 9 300، Beko تاع la glace. هكا سامسونج، هاو سامسونج اللي حاب يشري l'affaire، 13 و 300، 12 و 500. هكذا les pétrins بكل حاضرين وبكل في la promotion وبكل اسعار استثنائيه. هاي هنا واش الشيخ يحوس عليا؟ هاني جاي، دقيقة برك، ما تقلقش. 3 و 880 الف، 3 و 180 في Kenwood، 3 و 180 الف، 3 و 480 الف، 4 ملايين و 280 الف. فيها التاسوجي وفيها l'hachoir. عندنا اللي فيها l'hachoir هاي disponible ثاني، حاجة ما شاء الله، ب 9500. وعندنا اللي فيها كلش، فيها promotion مليون، 6 ملايين و500، 5 ملايين و500، 5 ملايين و500. المهم اغتنموا الفرصه، l'affaire راهي في الدوز كوندور، راهي بسعر خيالي، بسعر ولا اروع، بسعر في القمه. قلنا 7 ملايين و350 الف، Condor douze super plus tropical، 7 ملايين و350 الف. الغائب يعلم الحاضر، هكذا الحاضر يغلم راحت الهضره، معليش. المهم disponible، درت لكم السومه، درت لكم السومه كيما حابين انتم، وبربي ان شاء الله نكونوا في حسن ظن الجميع. جبت لكم climatiseur ما شاء الله، climatiseur في القمه، le prix تاعو راهو prix choc، prix خيالي، prix ولا اروع، 7 ملايين و350 الف. نزيدو في ما ندير لكم promotion هكا، normalement درنا لكم في كلش، les fours، les plaques ثاني. هيه نعطي لكم برك les fours و les plaques. هام هنا عندنا هذه حاجة ما شاء الله، حاجة في القمه خوتنا، راهي promotion ب 4 ملايين و690. زاد دخلت ال mat 5 feux، هاي هنا شوف ال quatre feux نقول، هاي هنا ب 4 ملايين و90 الف، حاجة ما شاء الله. تحب في ال inox تاعها ثاني disponible، هاي هنا 4 ملايين و90 الف. هادو هما les plaques اللي ننصح بيهم انا. عندنا هادي 5 feux ب 4 ملايين و690 الف، flamme contrôle، النار تطلع بالنوامر، les modèles بكل، جيفون séparé، pièces اللي فيها طليان. عندك السجاج في ال quatre feux disponible ثاني، هاي هنا ب 4 ملايين و90 الف. هذه واش اللي مازال؟ 5 feux تاعها هنا ثاني في ال inox، حاجة ما شاء الله، 4 ملايين و690، حاجة في القمه. اي حاجة تخصكم رانا مدايرين فيهم promotion، في ال plaques، في les hottes، في ال micro-ondes وفي ال four. هاي هنا الاخرى la hotte، la hotte ثاني double moteur، حاجة ما شاء الله، حاجة في القمه، راهي في la promotion. هيا مرحبا بكم، اللي حاب يدير la commande يا ربي يبدا يعيط من درك، surtout على ال climatiseur Condor، على بالي copie مني يخلص من. هيا بسم الله، السلام عليكم.